السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه النشرة الجوية الخاصة بحالة الطقس بالمغرب، إن شاء الله ابتداء من هذا الزوال والأيام القادمة سوف نوافيكم بآخر التوقعات والمستجدات، فلا تنسوا دعمنا بلايك والاشتراك في القناة، وشكرا لكم. والفترة بعد الزوال إن شاء الله تساقطات مطرية غزيرة مستوى يقظة برتقالي إن شاء الله، والمناطق المعنية فهي كالتالي: سبتة، الفنيدق، المضيق، طنجة، أصيلة، تطوان، شفشاون، العرائش، لالا ميمونة، سيدي علال، تازي، قارة بو محمد، سيدي سليمان، تاونات، إيساغل وأكنول، تازا وفاس، مكناس، الخميسات، الرباط، الدار البيضاء، وكذلك برشيد، القارة، ولاد فرج، الحسيمة، الوليدية، سيدي بنور، آسفي، الوليدية، خميس ولد الحاج، وسطات وبرشيد واد زم، وكذلك الزوج الشيخ وبني ملال وإملشيل وأزيلال وتونفيت وميلل وخنيفرة وسكورة مداز وإفران بإذن الله، وتشالة وتازة وعاطف وجرسيف وتوريت وساكا وجرادة ووجدة وبركان الناظور السعيدية والدريوش والحسامة والحسيمة وإساقر إن شاء الله، وكذلك أزيلال أكادير بوعشيبة بني ملال وإملشيل وأسول وقلميمة مع تساقطات مطرية إن شاء الله. خلال الفترة الليلية يتوقع استمرار الأمطار الغزيرة والقوية والعواصف الرعدية على سيدي على التازي وسيدي سليمان، الخميسات، مكناس والماس الرماني، بن سليمان، الدار البيضاء، القارة، برشيد، سطات، خريبكة، البروج، واد زم، ربما قلعة السراغنة وبن قرير، وكذلك سيدي بوعشمان، وكذلك بن قرير والشيشاوة. أمطار حاضرة على إملشيل وتونفيت وزوج الشيخ خنيفرة وسكورة مداز وإفران مكناس، وعلى الجهة الشرقية على تازة وكذلك قرسيف وتاونات والدريوش والناظور. أمطار غزيرة قوية محليا سوف تستمر لعدة أيام. خلال يوم الخميس اضطرابات جوية في الفترة الصباحية، والمناطق المعنية فهي سيدي سليمان، سيدي علال، التازي والرباط، الدار البيضاء، بن سليمان، القارة والخميسات، مكناس، فاس، وكذلك والماس، القارة ورشيد، واد زم وخنيفرة وزوج الشيخ وبني ملال، أكادير بوعشيبة، أزيلال، مع تساقطات الثلجية على إملشيل وأسول وتباينت وميدلت وتونفيت. أمطار حاضرة على ميسور وطاط الحاج وكذلك أسكور أمداز وإفران وفاس والجهة الشرقية، الواجهة المتوسطة على الناظور والحسيمة وبركان. الفترة الليلية توقعات تصبح هذه الأمطار جد قوية على سيدي سليمان وكذلك الرباط، سطات، خنيفرة، خريبكة وميدلت وكيكو، فاس، تازة، مكناس، وكذلك وطاط الحاج والدار البيضاء ومراكش وشيشاوة وكذلك بن قرير، قلعة السراغنة، أكادير بوعشيبة، أزيلال، بني ملال وتونفيت مع تساقطات ثلجية معتبرة. أمطار حاضرة إن شاء الله على ورزازات وتازناخت وفمزكيد وكذلك أمزميز أوكيمدن إمتانوت وشيشاوة إن شاء الله. أمطار غزيرة وقوية بحول الله.